ايوا اليوم شفت هذيك لي بارتيتو كيما قلت لك نزيدو اسمو اون دوزيام بارتي اون سي كونسا اون بارل سور لو كوتي تاع الاسلام بوليتيك الاسلام السياسي نزيدو نكوليو هذه ونكوليو تاني باسكو لامباكت لي كيسيون تاعك تمدها لنا انت تو في اون موديفيكاسيون تبعثها لنا نشوفوا باغ اكزومبل tu la mets dans ta page après la semaine prochaine ولا au milieu de la semaine وقت ما يكون عندك طون ليبريتو اون غافير كيما الزوم هذه نطلعوا تاني عندك ça sera اللايف تاع بجوج سوايع ولا 3 سوايع نو ماشي زوم تطلعوا بالواحد نديروا ان سوجي هكذاك شغل لي زانترفونون هكذاك وازار مي انا نطلع واحد منكم وزاد شي باه ندير هكذا واحد ليكيليبر هكذا ندير اون سيغتان بالونس بين لي بارتيسيب اوكي داكور روحكم ونطلعكم بالواحد داكور مي هكذا جوسكا ماتون لي زيدي نتاعكم راكم عطيتوني 2 ولا 3 زيدي سي با سوفي الحق تعبد البقره تاعك وتشرب حليبها بصح ما عندكش الحق تفرض عليا حليبها نشربو. هذه هكذا نعرف انا العلمانيه الجزائريه كيفاش تعرفها يعني جو فوا با اون اوتر فاسون. هما اصلا ما يفرقوش بين الدوله وبين النظام وبين مؤسسات الدوله وما يفرقوا والو حتى الحكومه ما يفرقوا والو ما يفرقوش كاع تتفاهموا ندخلوهم دون دي ديتاي كي لي ديباس. الله غالب عندنا مجتمع الله غالب. بارطاجي لو لايف باش يجوكم ناس واحد اخرين داكوغ. لا ما تبارطاجيوش اللايف باسكو يقصوا ما تبارطاجيوش اللايف. داكوغ ام سوري اوكي وابتدينا انا بواحد القوم يعني الله غالب خاطرك شو واحد ينحيو بعد نحيو هو يدير لي زانترفونسيون ديالنا يا اخي هكذا نو كنت رايح الحين شنو فاهم جو دير ان شوز moi je pense que entre nous moi je pense que la laïcité a un sérieux problème parce qu'elle n'a pas face à elle seulement le peuple algérien. C'est toute une idéologie, toute une religion. L'islam, il se définit comme une idéologie, tout simplement, une formule de tout ce qu'on fait dans notre vie. Alors que la politique se définit aussi comme une façon de gérer les affaires de la cité. Du moment où on a deux concepts qui se définissent comme ça, automatiquement, on doit se préparer, que l'on veuille ou pas. C'est une collision idéologique. اوكي انت تطلع العلمانيه اخي شفنا في اللايف عند علي ولي زافي الناس مثقفه يقول لك بلادي ils ont osé dire باللي نديروا علمانيه بمبادئ اسلاميه اخويا ايمن ما سمعتهاش. بالك كريم صدت انا ويا من قبل مراد ثانيك هي اللي حكيت معاه شويه اكثر منكم اون بريفي اون بو سو بيرميتر دو تو دير مي قدام الناس نريحو كيما راهو مراد دركا كيما راهي صابرينا دركا كيما راكم كامل بور دوني هاد ليماج هذه سن دو نو ميم سي نو لي با باه الناس يقدروا يسمعوا الافكار نتاعنا. النهار الاول يسبك ويبقى يسمعك، النهار الثاني يسودي بيت كي لا ريزون، النهار الثالث يخدم شويه عقله، النهار الرابع تلقاه في وسطنا هنايا وحتى هو ولا يخدم كيفنا. دونك سي اون فو انفلونسي لي جون c'est de cette façon que ça doit se faire. انا برك ندخلها مع الانترفونسيون ديالي. Vas-y, c'est بون حنا نورمالمون ما ناتاكيوش. دوك انا حبيت نهضر على ليدي انه حنا سفرينا من لي اسلاميست في لي زاني 90 سي لا بروف، وسفرينا من 20 سنه ولا 30 سنه من لي ميليتير، بصح مانيش حابه نهضرها هكذا باش ما يطاكونيش tu vois. Non, tu peux dire ça parce que la victimisation elle joue en notre faveur surtout faire de l'affaire. دونك تمسكنوا حنايا حقرونا ظلمونا قتلونا عذبونا مسكرونا. اوكي مليحه هذه فازي صابرين. اوكي مي في الوقت يفو دير لي زاني 90 باش تحشيها لهم اون فيت. بعد لي زاني 90 جاء حكم بوتفليقه اللي كان تقريبا حكم عسكري. سفرينا من تدهور الاقتصاد في الجزائر، وسفرينا من لا ميزير، وسفرينا من بزاف صوالح اون رياليتي، ماشي غير كنا في حرب اهليه ومن بعد دخلنا في ميزيريا بون دوك نهضرها بيان. ومام استخدام الزوايا شغل دوك نقول لك كريم افكار تحترم الإنسان، أفكار تمشي مع حقوق الإنسان، أفكار تسمح لنا نعيشوا كإنسان في الجزائر. وهذا ما كان. تري بيان نزيدو رانا ستري تاع تيتانيك هذيك ونعاودو نبكيو. معليش صبرينا اللي ديري مليحة صبرينا. شوف ندير تعقيب على واش قلتي. يقولوا لك الإسلاميين ما حكموش، الدولة اللي كانت تقتل. ثانيا يقولوا لك بوتفليقة
يعني ما تحدثش مع العسكريين. نعرفوا العقليه تاعهم. على بالي اون لي كوني تري بيان. نو كريم كمال هذوك هما الناس اللي مبلوكيها ما عنديش انا اللي يقولوا الهضره هذه لا تحت الجبهه الاسلاميه الانقاذ عندي غازي مراد. ايمن لا بروشين ايتاب اسكو شوف تري بيان. شوف انايا راح من الحكايه هذه اللي رانا مدايرينها كامل راح نهز با بلوس دو 15 مينوت 15 مينوت داكور. نتايا هذيك انترفونسيون تاعك الاولى لا بروميير بارتي فيها بلوس دو 30 سكوند كيف صبرنا دونك 30 ça va nous donner à peu près 5 minutes. من بعد لي كيسيون هذوك لي كيسيون كي سون posées par Ztosha هذوك vous pouvez tous intervenir et répondre بالواحد. ريبوندي مراد ريبوندي صابرينا كمال وبارك الله. تري بيان دونك واش راح نديرو حنايا دركا اللي قاعد يهضر فيه كمال هما لي رياكسيون ديال لي كومونتير اللي راح يبيبلياو دونك نسبقوا لهم حنايا هذا الشيء. يبدا يقول لك علاه ما قلتلوش وعلاه ما درتوش هذه الحكايه هذه نسبقوها حنايا من درك. دونك انايا كي نبدا هذاك لو لايف ان توكا لا فيديو اللي راح نبارطاجيها نهز كالكو بارتي من لي كيسيون هذوما اللي اوجع عليهم. مرحبا به نهز كالكو هكذا. نو ممنوع وقعت قلت نو اليوم اللايف تاع لي لايك تاع لي لايك تي اون لايف سور فيسبوك. وي او سمعك قلت له سمعك قلت له حنا ما نقدروش نشاركوا واسمو الاسلام السياسي راه ممنوع تسمى ديريكت طلعك ديريكت. بون انا لا وقتها نهضروا على العلميه لا وقتها نهضروا على العلمانيه دركا قبل ما يطيح النظام لازم تكون عندنا خريطه طريق واضحه. ما يلزمش تتعاود التسعينات من بعد ما تنفتح المجال السياسي نلقاو انه الديمقراطيين راهم مهمشين. لازم من دركا نحطوا خريطه الطريق، خريطه ما فيها لا اسلاميين لا عسكريين باش نمشوا في تطبيق في تطبيق باش نمشوا في تطوير الجزائر وتحسين السياسه في الجزائر. Très bien. كيما هكذا بعد خوتنا يكونوا لي ريبونس بغاف نات اي بريسيز. Je peux faire une petite réponse? Bien sûr. مم كارلوس يجاوب هكذا. هذا وقتها لا خاطرش ما لازمش نطيحوا في ما واش صرنا في سنوات نهاية الثمانينات والتسعينات أين ناس دخلوا ومارسوا السياسة باسم الدين ووصلنا يعني إلى عشرية سوداء. تري بيان بارك الله. الديمقراطية الآن يعني يجب حماية الديمقراطية، وحماية الديمقراطية تعني حماية مؤسسات الدولة. تري بيان كمال. خونا كارلوس مرحبا بك والسلام عليكم. تفضل خويا. خويا أيمن أنا قلت لي سامحوا لي برك كهضروا بالواحد كارلوس ومن بعد قاسي انت ثاني tu as la chance de lire ce que tu veux. نقدروا نقولوا بلي 90% من الشعب الجزائري مسلمه وبالتالي الاغلبيه نتاع هذا الشعب مسلمه ونظن انه الاغلبيه ثانيك ما تساعدهاش هذه الفكره نتاع العلمانيه. كيف نريد نحن ولا كيف تريدون انتم كعلمانيين ان تفرضوا هذه الايديولوجيا ولا هذا الطرح alors que انتم الاقليه وهم الاغلبيه ما همش قادين بها. اولا باسم مجموعه جزائريين لايك يونيتو انا ارفض ان اقول او ارفض ان اتلقى هذه الكلمه بلي انتم اقليه وهما اغلبيه. اول شيء احنا جزء من جزء المجتمع الجزائري وكما تشوفوا كاع مرات اسمح لي برك كالكو زانديس هكذا وكالكو روتار كي بوف vous aider. اول حاجه قول بلي ماشي شرط قول بلي العلمانيه سي با اون ريليجيون ماهيش دين في حد ذاته. دقيقه يقدر الانسان يكون مسلم ويكون علماني. لو فات انك تقول لي اغلبيه حنايا نقدروا نكونوا كامل مسلمين ومع هذا الطرح. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه لو فات انه انا نقول بلي حابين تفرضوا هذا تغليظ ماكش حاب تفرض. الاسلامويين هما اللي قاعدين يفرضوا بالعنف بالضرب بالقوه وشفناهم في رمضان يضربوا الناس ياكلوا رمضان شفناهم يتعاملوا مع الناس اللي ماهمش مسلمين. دونك حنا ماناش حابين نفرضوا حنايا عندنا فكره رانا قاعدين نطرحوا فيها باسلوب راقي ومحترم بكل سلميه اللي يتقبلها من حقه ومرحبا به معنا واللي ما يتقبلهاش هذا ثانيك من حقه ونحترموه. دونك حاول تمشي دون سو سونس. داكور تفضل خويا. بيان انا جو بريفير جو لاس لا بارول بور كمال وي نو ما سمعتش خلاص.